سلام الله عليكم يا رجال، صبحكم الله بالخير والعافية. اليوم معانا أحلى دجاج مطبي على النار على الجمر الطازج. تابعونا. أولا معنا 3 حبات دجاج، 3 حبات دجاج طازج طبعا، مقاس 900. والآن نبدأ بالتقطيع. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. يا سلام يا سلام، هذا هو المطبي، بيكون أحلى مطبي الآن. والآن نبدأ ننظف الزوائد اللي عليه، ونقول بسم الله ونظبط يا معلم أحلى مطبي. والآن نقطع نصين. شوف، هذا هي المطبي، هذا هو المطبي، أحلى طريقة يا معلم. هذه لازم، الحركة هذه لازم ضروري. يا سلام، هكذا المطبي. الآن نغسله وننظفه وبعدين نطلعه على الجمر. شوفوا يا إخواني، هذا المطبي وهذا تقطيع المطبي بعد ما نظفناه وظبطناه. الآن نجي للبهارات. شوفوا البهارات هذه، جينا موتو، ملح، صفار الزعفران، نمكسها. والآن نبدأ بالرشة عليها. شوف، هكذا الرشة، وهكذا أصبح المطبي هذا جاهز. هكذا يا إخواني أصبح المطبي هكذا جاهز. نتركه الآن ربع ساعة نتركه كذا بس لو ما يجهز النار ونطلعه. يا سلام. والآن بعد ما انتهت الربع ساعة يا معلم نجي نفتح نشوف. ما شاء الله ما شاء الله، الآن على النار مباشرة. والآن نجيب الشبكات يا معلم ونضع كل حبة ونص في شب. والآن أصبحت جاهزة يا معلمها. طبعا هذه النار جاهزة. هو الأصل المطبي على الحجر، لكن احنا ما عندناش حجر، بنقرب اليوم على النار على الفحم الطازج. بعدها نتفاهم. بسم الله بسم الله بسم الله. وهذه أول تجربة طبعا على الفحم مباشرة. نقول لكم بعدين كيف العملية ونتفاهم عليه. ما شاء الله ما شاء الله، 10 دقائق بس وجاهز.